كانت بدايات التفكير الفلسفي عند اليونان في القرن السادس قبل الميلاد، ومن خلال تاريخها الطويل تناولت الكثير من المواضيع المختلفة الواسعة مثل الفلسفة السياسية والأخلاقية وعلم الوجود والمنطق وعلم الأحياء والبلاغة. وقد عرفت تحولات فكرية كانت نتائجها ظهور عدد من الفلاسفة والمذاهب والاتجاهات الفلسفية. وبالتالي فإن الفلسفة اليونانية مرت بعدة مراحل، تتميز كل مرحلة عن غيرها بصفات خاصة ومختلفة. ومن خلال هذا الفيديو سوف نتعرف على أهم مراحل تطور الفلسفة عند اليونان. عرفت الفلسفة اليونانية عدة محطات. الفلسفة قبل سقراط، حيث كانت هذه المرحلة تدور حول نشأة الكون وعلم الأساطير. وقد مرت المرحلة بعدة أدوار مختلفة، وهي الدور الذي تمثله المدرسة الأيونية، وكانت على يد الفلاسفة الطبيعيين وعلى رأسهم طاليس، وتعتبر أول مدرسة ظهر فيها التفكير الفلسفي المنظم في اليونان. وكان زعماء هذا الدور هم طاليس وهيراقليطس والكسمندرس وأكسيمونسيس، وقد ركزوا على أصل العالم وكيف نشأ، واتفقوا على أن ذلك الأصل هو عبارة عن مادة الوجود في الطبيعة دون الاتفاق في تعيين هذه المادة، وأن أصل الكون هو الماء. الدور الذي تمثله المدرسة الفيثاغورية، والتي كانت على يد الفيلسوف فيثاغورس، حيث يرى أن أصل الكون هو العدد، لأنه شبيه بالعالم الأعداد أكثر من عالم الهواء أو النار أو الماء، حيث كانت نظريتهم أن العدد هو أصل لجميع الكائنات. الدور الثالث وهو الدور الذي يمثله الفلاسفة الإيليون، وأهمهم بارميدس، حيث يرى هذا الدور أن الوجود هو الوجود نفسه، إذ لا وجود في الكون كله إلا تلك الحقيقة وهي حقيقة الوجود. وقد كان طابع الدور عقليا. والدور الرابع هو الدور للفلاسفة الطبيعيون المتأخرون، وكان أشهرهم ديموقريطس، ويعتمد قولهم على أن أصل العالم هو الذرة، حيث يفسرون الفساد والكون في هذا العالم بالوجود والعدم. وتأتي فلسفة السوفسطائيين، وفي هذه المرحلة يتم ملاحظة أن موضوع الفلسفة قد تغير، حيث أصبح موضوعها يدور حول الإنسان بدلا عن الكون الطبيعي المحسوس. ويعود ذلك إلى أن الفلاسفة السوفسطائيين قاموا بتحويل البحث الفلسفي من الطبيعة إلى الإنسان. وبعد أن اختلف الفلاسفة في بيان أصل العالم وتناقض أقوالهم، فقد ظهر مجموعة من الفلاسفة ووجهوا النقد والتشكيك لآراء الفلاسفة السابقين، فقد ذهبوا على أنه ليس هناك قضايا عامة تتساوى العقول في إدراكها، وبالتالي فإن الإنسان وحده هو مقياس كل أشياء جميعا. وبمعنى آخر فإن شعار السوفسطائيين كان الإنسان مقياس كل شيء. ومن أشهر الفلاسفة السوفسطائيين بروتاغوراس وجورجياس. أما بالنسبة لسقراط فقد عاش في نهاية المرحلة الثانية من تطور الفلسفة اليونانية وانتهاء عصر السوفسطائيين، وقام سقراط بفلسفته بافتتاح مرحلة جديدة في ازدهار الفلسفة اليونانية، وبالتالي فقد مهد الطريق أمام تلميذه أفلاطون بتطوير هذه الفلسفة إلى مجالات كثيرة مختلفة، وكانت ذروتها على يد أرسطو. وتميز سقراط بحدة الذهن وسرعة الفهم والبراعة وحضور البديهة في إخفاء سخريته، كما كان بارعا في المناقشات ودقيقا في كشف خداع الناس. وتعتمد فلسفة سقراط على موضوع واحد ألا وهو الإنسان، كما وبحث فيما وراء الطبيعة. فلسفة أفلاطون وسقراط هي أهم مراحل تطور الفلسفة، حيث أصبح موضوعها شاملا لكل بحث إنساني، كما امتازت هذه المرحلة بتنظيم المسائل الفلسفية. وبعد موت سقراط ترك أفلاطون أثينا وأقام عند الفيلسوف أقليدس، والذي أسس مدرسة فلسفية في تلك المدينة. وبعدها اتجه أفلاطون إلى مصر ثم إلى إيطاليا، ومن خلال رحلته وتعرفه على ثقافات وشعوب فقد تعددت الجوانب الفكرية والموضوعات الفلسفية لديه، حيث تناول موضوع المعرفة وكيفية تحصيلها، والطبيعة وما وراء الطبيعة، والتي تبحث في ظواهر الوجود والأخلاق، وتبحث في واجبات الفرد والإنسان والقيم.